توكلنا على الله. هذا اسمه الكهف، كهف أم جرسان، موجود في الحرة حقة المدينة. والله المكان يخوف. طبعا إذا دخلنا جوا ما تشوف شيء. الحين حنا نشوفه الساعة 8 تقريبا الصباح، يعني في شمس. إذا دخلنا جوا ما راح تشوف الشمس، ظلام كأنك بالليل. طبعا هذا المدخل. دخلنا جوا لازم نولع التريكات أو الكشاف اللي معنا. راح نغطي لكم ان شاء الله اهم الاشياء الموجوده بالكهف. ما راح اصوره كله كامل لان الكهف طوله 1.5 كيلو، فصعب ان اصور لكم فيديو كامل، بس بصور لك اهم الاشياء الموجوده. اي شيء بشوفه غريب، شيء ما قد شفته ابد راح اصوره لكم ان شاء الله. شوف الحين ظلام ظلام. بسم الله. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. انك تدخل الكهف ما تدري جوته. شوف ارتفاع، شوف الحجم خالي بالنسبة للكهف. مشينا مسافة شوفوا، وبعدين جانا الطريق وعر. الطريق اي والله. اي هذا شوف عظام قديم، بس مدري وش حيوان ذا. وش حيوان يتخيل؟ طيب وش بعظامه هنا؟ طبعا وصلنا بعد تقريبا مشينا 300 متر او 200 متر. والطلعه اللي قبل شوي صورتكم اياها هذا عظام حيوانات هنا. شوفوا الكثر الموجود هنا. طبعا وش العظام هذه؟ اتوقع ان عظام هذه جمل. ايه بعارين كلها حقت حيوانات. إيه شوفوا مخلفات حيوانات. شوف هذا الفك حق الجمل. هذا شكله فك غنم. هو اللي يسبقونه قديما زمان يقولون في حيوانات واوادم. عاد ما شفنا الأواجم، يقولون اخذوا الجماجم، ماخذات الجماجم حقت الناس. ايه اخذوها سووا عليها دراسات. شوف هذا حق، شوف حق الحمار، شوف حق الحمار شنو. ايوه هذا ايه. شوف هذه هذا رجله، هذا شو اسمه الكعب حق ايه. هذا الفك شوفوا، شوف السنون هذه. لا يمكن سبحان الله مجتمعات هنا. شوف جيت من منطقة منخفضة، شوفوا شلون نازل المكان. هنا في عظام بعد، شوف العظام. اوف العظام، شوف ايش كبر العظام. ننزل لكم هنا في عظام بعد. كان موجود هنا تصدقون عظام حيوانات اوادم، بس انه شالوها يسوون عليها اختبارات يشوفون كم لها سنة تقريبا. هذه اشياء قديمة مرة. فاتوقع عظام وصل هنا شلون عقب السيل، جاء السيل وضف العظام هذا، لان الحيوان كانت تدخل هنا تدور المويه والعيشه. طبعا جوا الكهف كتمه مرة ما فيها هواء ابد. دخلت المنطقة هذه شوفون في مكان ضيق انا دخلت معه، هذا كله عظمان. بسم الله. شوفوا العظام، عشان يوضح لكم. تشوفون هذا كله عظم حيوانات. اتوقع هذا الرجل، هذا الرجل شكله بعير. ايش عندك انت؟ عندي شوف، هذا دليل على انه المنطقة هذه كان فيها غزلان. بالسعودية ما قد شفت غزلان عندنا اتوقع الا محميات. وهذا دليل ان اول بالسعودية عندنا كان في غزلان. شوف هذا، شوف هذا قرن غزال. يا الله، هذا غزال حيوان منقرض من عندنا كان موجود هنا. كان موجود الغزلان هنا، ويقولون ينزل يشرب هنا ويموت، ما يقدر يطلع، ينزل بالكهوف. كم له اتوقع؟ قديم يعني من 100 سنة وطالع. والله مكان اتوقع ان اغلب الحيوانات مرت عليه هنا، لأن القرن مهما سنين ما يتحلل ولا شيء. يتحلل القرن. يمكن له العظم، لكن سبحان الله هذا ما يتحلل. يمكن له أكثر من كمية. كذا باخذ ذكريات أوريكم إياها إن شاء الله بعدين. خلاص خذوا معك هذه ذي. طبعا خلصنا من الفتحة الأولى، في فتحتين للكهف. كهف هذا الفتحة تقريبا كان 300 متر يخلص. في الكهف الثاني اللي هو تقريبا 1.5 كيلو، هذاك يطول مرة. راح نستكشف لكم إن شاء الله ونوريكم وش فيه هناك. الحين ندخل الفتحة الثانية. الفتحة الأولى هناك، هذا الكهف الثاني. هذا المسار طويل، اتوقع ان هذا طريق واسع اللي قبل شوي.
شوف هذا مدخل الكهف، دخلنا هناك تشوفون الظلام. نور قدام، نور قدام زي ما تشوفون الكهف. ندخل هناك ان شاء الله. طبعا الكهف هذا افضل من هذاك، لان هذاك هذا مفتوح مع فتحتين فيجيك هواء، هناك كتمه ما في هواء ابد. ولع بالله تريك. ظلام. شفتوا شلون؟ احنا بوسط الكهف ما تشوف شيء ابد، ما تشوف يدك. طف تريكك. طف تريكك بعد قوي. لا شوف، ها هذه يا جماعة الخير يوم دخلنا كهف جرة الذيب. شوفوا اقسم بالله الكهف مرة. جينا مكان صعب، الحين نرقى فوق وندخل. صار الكهف ضيق، مشكلة ما جبنا معنا السلاح، ما معنا السكين. انت سكينك يا خالد، شوف معنا سكين. ما معنا سكين. هذه هي، لو طلع عنا ذيب ما معنا سكين. هاي كاميرا تصور. ايه خلنا ناخذ فسحتنا وبعدين نتفاهم. الديب جاي اليوم صح؟ هي شغلته جديدة والله، بس لانه في فتحتين من الكهف والله قال لي خوي قال خذ معك سلاح بس. يلا احنا نحب الغامض عادي، حياة حلوة. والله ما توقعت اني القى جرة الذيب، لان المكان يعني كل اسبوعين 3 يجون الناس. اكثر باص بالله لا ينزل البقال، لا باخذ معي. هذه الجهة الثانية، يطلع من هنا بس سيارته من الجهة الثانية، فنضطر ان احنا نرجع نفس مكاننا. ما راح يطلع من هنا، من هنا شمس فصعب نمشي مسافة كيلو، تعرفون تضربك الشمس وانت بديك تمشي من تحت عادي. اقسم بالله حياة غريبة، اول مرة بحياتي كذا اشوف. هنا الذيب جاي، هذه جرته، واضح انه جاي يدور اكل، يدور حيوان ياكله، لانه فيه تجي حصانية وفيه النيص، يعني يدور مويه تلقوه بعد، لان المنطقة ذي اللي احنا فيها ما في ماء ابد. طبعا خلصنا من الكهف، مشينا حوالي يمكن كيلو 800 متر. كانت رحلة جميلة جدا، شفنا جرة الذيب، شفنا هياكل عظمية. أول تجربة لنا، يعني تجرب شيء جديد على حياتك، هذه متعة بحد ذاتها يعني. ها كيف شعورك؟ تمام. طوله طبعا حدود كيلو 100، يعني 1000 متر أو 1100 متر. طبعا الكهف قديما كانت تنزل له الحيوانات تبي تشرب ماء، لقى فيه ماء تموت، عشان كذا شفنا هياكل عظمية. تجربة حلوة صراحة. وإن شاء الله في كهف ثاني بعد أكبر من ذا، أطول منه، طوله 4 كيلو. 4 كيلو يعني أكبر من هذا 4 مرات. شوف السنة هذه وهنا ترى كان فيها هياكل عظمية كذا، راس آدمي موجود، هياكل عظمي. فيه هياكل وفيه شو اسمه جرة ذيابة هنا تدخل. يعني الذيب اللي شفناه جرة اليوم جاي الفجر، احنا هنا الساعة 9 الصبح داخلين، فمتأخرين طالعين من ظلام مرة ما تشوف شيء، الحين طالعين لا شمس. هذه الشمس الحين، وقبل شوي تشوفون جوا كأنها بالليل، ما تدري كم الساعة صار يدخل جوا. بس يعطيكم العافية، لا تنسون اللايك واشتراك بالقناة، نشر مقطع بكل مكان، لا تنسون تضيفوني بالسناب، تضيفون خالي الجميل بالسناب. ترى كاي ما عندنا ما عندكم بقصص، تبون قصص بالكهف يلا. الحين بنقول قصة. بس يعطيكم العافية، تكفون، نبي دعمكم المقطع، شرب بكل مكان. هذا المكان اشوف انه مكان سياحي مرة، تجونه في الشتاء بعد احسن افضل. بس كان معكم عامر، السلام عليكم.